السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنصايب معكم اسهل glace وارخص glace. نص يطرو حليب، مكونات: نص يطرو حليب، flan، جوج معالق ديال السنيده، جوج معالق ديال النشا و vanille. كطربي مزيان النشا، كديري فوق النار، كتحركيها بحال هكايا حتى تكون جاية للغليان، كطفي عليها. مني كطفي عليها كديري بيمو، اي بيمو بغيتي. انا كندير صابلي فيه واحد النكهة ديال الكوك، كتعطي مذاق زوين في هاد ال glace هاد. كتشدي هاد ال glace بحال هكا تتبرد، كديريها في الفريغو ساعتين، ساعة ونص. كتجبديها من الفريغو، كطربيها مزيان في اي طراب عندك، كطربيها مزيان، كتعاودي ترديها للفريغو شي 3 المرات ولا 4. كتبقاي تطربيها بحال هكاك ساعة ونص، ساعتين في الفريغو، كتبقاي تطربيها 4 حتى 3 المرات. قدميها كتبات في الفريغو، كتطلع زوينة ما نقولش لك عليها، عجيبة، وبالصحه والراحة.